نزل فيلم باربي وكسر السوق وصار ترند، واللون الوردي فجأة غزا العالم، واكو ناس اطلقوا براندات جديدة واكو ناس اطلقوا منتجات جديدة ويا فيلم باربي. فاحنا شلون راح نستغل هذا الموضوع بالسوق العراقي؟ نسوي منتج جديد بخير وننزله باللون الوردي؟ لا. نسوي حملة دعائية جديدة لدعم مدري شنو؟ لا طبعا. نسوي اي شيء بخير من ضمن هذا الترند؟ لا. لعد شو نسوي؟ ننزل خلطة اسمها باربي. هاي خلطة باربي، وهاي لحظة تقييم سلبية. تعالوا نسولف. خلطة باربي، انا مغمض، انتاج باكستاني. انه كريم تجميل 3 في 1 مصمم لحماية بشرتك من التلف واشراقة البشرة الباهتة. طريقة الاستعمال: خذي كمية وافرة من الكريم، ضعيه على الوجه بالتساوي وحطيه بالفرن. نفتح ونشوف. صابونة مال الأقزام السبعة، بلاستيك من إعادة تدوير البلاستيك اللي مذبوب تكرمون بالزبالة. قبل ما أفتح، لا تفاجئني وتقول لي نفس الخلطة. يا سلام، نفس الخلطة، نفس الريحة اللي تلعب النفس، يعني لا تفاجئني. نفس الريحة، نفس الخلطة، نفس اللون، نفس التأثير، نفس الكورتيزون، هاي باوع، نفس الصبغ. والتقييم النهائي لهاي الخلطة سالب باربي من 10 وصدق.